رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي. وعند دعاء أول ما قامت من النوم مسكت تليفونها ورنت على أخوها وقالت له: ألو. رد أيها بصوت مرهق جدا وقال: أيوة يا دعاء. أخبار ليليان إيه يا أيها؟ صحيت ولا لسه؟ لا لسه، بس الدكتور قال هتصحى في أي وقت. ماشي يا أيها، أنا هقول لبابا إن أنتم خرجتوا بدري علشان ما يقلقش. ماشي يا دعاء، سلام. ابقى طمني، سلام. وفي المستشفى مسافة ما أيهم قفل بص لها ليليان بتحاول تفتح عينيها، جري عليها بلهفة وهي بصت له باستغراب، وهو قال لها بلهفة: انت كويسة؟ حاسة بأي حاجة؟ ردت عليه ليليان باستغراب وقالت: أنا كويسة. هو إيه اللي حصل؟ انت كان مغمى عليكي في أوضة اللبس والباب كان مقفول، فخدتك وجبتك أنا ودعاء على هنا، والدكتور قال إن انت اتعرضت لحاجة بتخافي منها. هو انت لقيتي ايه جوه؟ ردت ليليان وقالت بكذب: اه، لقيت صرصار وانا بخاف منه. صرصار في اوضه اللبس؟ كان ايهم بيسأل بتعجب، اما ليليان ردت في توتر وهي بتقول: اه، تمام. طب انت كويسه دلوقتي؟ اه كويسه الحمد لله. احنا مش هنروح ولا ايه؟ لا هنروح، بس كمان شويه لما تفوقي خالص علشان ما تتعبيش تاني. بابا ما يعرفش حاجه علشان هو عيان، ودعاء قالت له ان انا وانت خرجنا من بدري، فما تقولهوش على حكايه تعبك. كده احسن برضه. وبعد حوالي 3 ساعات روح ايهم وليليان البيت، واول ما روحوا لقوا عثمان قاعد. عثمان قال لهم بحب: ازيكم يا ولاد، كنتوا فين؟ رد ايهم بهدوء وقال: مفيش يا بابا، ليليان كانت حابه تخرج الصبح بدري علشان تشوف القاهره من غير زحمه. رد عثمان بشك وقال: وايه رايك فيها بقى يا ليليان؟ ردت ليليان بتوتر وصوت واطي وهي بتقول: حلوة قوي يا عم، حلوة جدا. بعد إذنك يا بابا، هنطلع الأوضة بتاعتنا. رد عثمان بخبث وقال: ماشي يا حبيبي. طلع أيهم وليليان لأوضته، وفضل الدعاء مع والدها. عثمان قال لها بهدوء شديد: ها، انتي بقى هتقوليلي اللي حصل ولا هتكدبي تاني؟ دعاء بتوتر قالت: كذب. حضرتك بتقول ايه يا بابا؟ دعاء: ماشي يا بابا، بس أرجوك بلاش تقلق، هي خلاص بقت كويسة. وفعلا بدأت دعاء تحكي كل حاجة لوالدها وكل حاجة حصلت. اتكلم هنا عثمان باطمئنان وقال: ألف الحمد والشكر علشان هي قامت بالسلامة، بس بعد كده لو حاجة زي دي حصلت ومعرفتش، مش هيحصل ليكم طيب. ماشي؟ ماشي يا بابا. اتكلم بقى عثمان بكل خبث وقال: أيهم كان خايف عليها أوي يا بابا، ده كان قرب يقطع النفس من كتر الجري، ده كان هيعمل بينا حادثة واحنا رايحين. يعني كان باين في حتة إعجاب من ناحيته ولا إيه؟ مش عارفة يا بابا، بس القلق اللي كان باين عليه مش قلق واحد على بنت عمه بس. تمام. ماشي يا بابا، أنا هطلع شوية بقى. ماشي. وفي غرفة أيهم وليليان، ليليان طلعت الأوضة وغيرت هدومها، وأول ما خرجت أيهم قال لها بكل هدوء: أنت كويسة؟ اه الحمد لله كويسة. وبعد شوية أيهم فضل قاعد جنب ليليان لحد ما راحت من النوم، قبلها من جبينها وقام مشي راح على الشركة. وفي الشركة عند أيهم وأمجد قعدوا يشتغلوا جدا، وفي آخر الشغل كان خلاص أيهم هيمشي، بس هنا اتكلم أمجد بحيرة وقال له: أيهم، أنا عاوز أفتح معاك موضوع. رد عليه أيهم بكل هدوء وقال له: أيوة يا أمجد، في إيه؟ بص، بصراحة كده يعني أنا عاوز أخطب دعاء. كان أمجد بيتكلم بتوتر. رد عليه أيهم ببرود وقال له: تمام، هقول لبابا وهنقول لك رأينا. طب وانت رأيك ايه؟ رد أيهم بخبث على أمجد وقال له: هتعرف رأيي مع رأي بابا. يلا سلام بقى. سلام.
روح أيهم البيت، وهو داخل أوضته عدى على أوضة دعاء واستأذن منها، ودخل وقال لها: دعاء، أنا كنت عاوز أتكلم معاكي في موضوع. اتفضل يا آية، سامعاك. في عريس متقدم لك. كان آيهم بيتكلم بنبرة كلها خبث. ردت عليه دعاء بتوتر وقالت: إيه؟ عريس؟ عريس مين؟ مش مهم مين، المهم انت موافقة على المبدأ؟ كان آيهم بيتكلم ببرود. ردت عليه دعاء بصوت واطي وهي بتقول: اه، تمام، انا هقول لبابا وهقول لك بكره. كان آيهم بيتكلم بخبث شديد. ردت عليه هي بتوتر وقالت له: بس هو مين؟ هتعرفي بكره. وخرج آيهم وساب دعاء في حيرتها. يا ترى أمجد هو العريس ولا حد تاني؟ كانت قلقانة ومحتارة وخايفة، ما كانتش عارفة ايه الشعور اللي هي حاساه بالظبط. ودخل أيهم أوضته، لقى ليليان لسه نايمة. خاف لا تكون تعبت مرة تانية. قرب منها بسرعة، بس لقى وشها طبيعي وبتتنفس عادي. حمد ربنا، وراح على أوضة تغيير الملابس علشان يغير هدوم ويجي ينام. وعدى الليل ويجي صبح جديد ومختلف عن الجميع، وخاصة أيهم وليليان. أيهم اللي اتعود على إن ليليان بتصحى بدري وتحضنه، ولكن اليوم ده ليليان ما قامتش. اتعجب، بس قال إنه أكيد بسبب اللي حصل لها امبارح، وأكيد عايزة تاخد شوية راحة زيادة. بصلها ولقى شعرها على عينيها، مغطى عينيها. بص فيها وعلى وشها وعلى خصلات شعرها، وبدأ يمشي ايديه عليها وهو ببصلها، وكأنه بتشبع منها وبتشبع من خدودها الحمراء الطبيعية وشفايفها اللي عاملة زي الكريز الناضج. كان حاسس إن هو أول مرة يشوف ست قدامه. قرب منها وكان لسه هيلمس وشها، حس إن ليلان اتحركت من نومها منزعجة. فتحت ليليان عينيها الجميلة، أما هو أول ما فتحت وقبل ما تفتح أصلا غمض عينيه ومثل إن هو نايم. بصت ليليان لقيت نفسها ماسكة فيه. ليليان قالت بصوت مخافت جدا وواطي: يو بقى، هو إيه اللي بيحصل؟ هو كل ما أصحى ألاقي نفسي ماسكة فيه؟ رجعت اتكلمت بتفكير وقالت: أنا امبارح ما كنتش كويسة، وكنت عايزة أحس بالأمان، فعلشان كده أنا مسكت فيه. يعني أنا دلوقتي بقيت بحس بالأمان معاه. يا رب أنت الأعلم بحالي. لو ما كانش صحي امبارح كان جرالي إيه؟ بس الحمد لله إنه ما طلعش عارف حاجة من اللي حصل. وبعد كده اتنهدت وقالت بينها وبين نفسها: كفاياكي رغي بقى، وقومي حل عن الراجل. وقامت دخلت على الحمام علشان تاخد دش وتتوضى وتصلي. وخرجت ليليان من الحمام، لقت أيهم قدامها. قالت له بكل حب: صباح الخير. صباح النور، عاملة ايه النهاردة؟ الحمد لله كويس، علشان ما تتعبيش النهاردة في الفرح. طب هي ماما وعمو أحمد ما جوش ليه؟ أنا وبابا كلمناهم وقلنا لهم، بس هما مش هيعرفوا يجي علشان في موضوع في البلد عم أحمد هو اللي لازم يحله. مشيت الياه علشان تروح تلبس إسدال الصلاة وتصلي. أما إيه، دخل الحمام وهو بيفكر في الكلام اللي هي قالته له، وبينه وبين نفسه بقول: يا ترى إيه اللي خلاكي تتخافي بالمنظر ده لما الباب اتقفل؟ وليه مش عايزة تقوليلي؟ وبعد حوالي ربع ساعة كانت ليليان خلصت صلاة وخلعت الإسدال، وكانت هتنزل بالبيجامة. وأيهم خرج من الحمام وكان رايح يغير هدومه علشان يصلي ويخرج هو كمان. بس لما لقاها خارجة بالبيجامة قال بصوت عالي: انت رايحة فين؟ بصت له للياه بخوف وذعر وقالت: انا انا نازلة عشان الفطار. ولما حضرتك نازلة علشان الفطار، نازلة كده ازاي؟ كده ازاي يعني؟ كانت ليليان بتتكلم بخوف لان ايهم كان بيتكلم بغضب، ورد عليها بغضب اكبر وقال لها: نازلة بالبيجامة وبشعرك. طب وايه المشكلة؟ انا كنت بنزل اليومين اللي فاتوا بلبس خروج علشان بنكون خارجين بعد الفطار على طول، والنهاردة لا. ولما حد يجي ويشوفك كده ايه اللي هيحصل؟ ومين يعني اللي هيجي دلوقتي؟
أمجد على طول بيجي يفطر معانا وبيجي من غير ما يقول لحد، فياريت بعد كده لا إما تلبسي الإسدال أو تلبسي لبس خروج، مش مشكلة، المهم مش تنزلي كده تاني. وكمان البسي لبس خروج النهاردة علشان بعد الفطار هتروحي انتوا ودعاء الفندق على طول، ماشي؟ حاضر. ولحد هنا يا أحلى متابعين في الدنيا دي كلها تكون انتهت حلقتنا. تفتكروا معايا يا ترى أيهم فعلا بدأ يحب ليليان ويغير عليها، والموقف اللي حصل ده هيخليه يتمسك بيها وما يبعدش عنه، ولا هو مجرد إعجاب ببنت كان مفكرها جاهلة وما بتفهمش حاجة وكمان مش جميلة، بس اتضح إن هي عكس كده؟ يا ترى تفتكروا ده حب ولا إعجاب؟ مستنية رأيكم في التعليقات، وأتمنى إن الحلقة تكون عجبتكم، وإذا عجبتكم لا تنسوني باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس.